احسن او احسن من النعماني، رغم النعماني فهو واحد من العمود الفقري ديال الفريق. بكل صراحه، انا نفيت لان لقيت قناة كتسناني في l'aéroport، ومن الاسئلة اللي سولتني هو على حمية غيجي الوداد، غادي يجي الرجاء، وانا لاعب دور. اولا، انا ما كنلعب حتى شي دور ديال الاشياء حتى لاي لاعب، لان ماشي manager. ثانيا، حامية عنده manager ديالو، عنده المحيط تاعو اللي كينصحو، كذلك عنده عقد مع الفريق ديال ال CRB اللي كيخصو يحترمه. انا وجودي في المغرب وجودي لامور شخصيه، تناسبات مع وجود الرئيس هو في المغرب، وكذلك اغتنمنا فرصة لان افتتاح الملعب محمد الخامس، وكانت في مباراة كبيرة بين فريق الوداد اللي هو فريق الام تاعي مع فريق الجيش الملكي، ومشينا حضرنا هذا الحفل اللي كان بكل صراحة حفل رائع، افتتاح ملعب جميل او ترميم ملعب من حجم محمد ال cinq، واللي عشنا فيه اجواء رياضيه. وتنظن يمكن راها خرجت في les journaux marocains، في la réception ديال la mi-temps تلاقى الرئيس لا الحاج ولا المسيو سعيد ناصر رئيس الوداد، وجبدوا هذا الموضوع غير بالضحك. ناض الحاج بكل صراحة قال له: لا بغيتي حامية انا ما عندي مشكل، ولكن بشرط واحد، ديني انا معاه. يعني شنو؟ يعني حامية هذه الساعة راه intouchable. اما الامور كاع اللي تهضرات واللي تعلقات واللي حاط بهذا المشكل فلا مجال لها من الصحه، لان اول واحد اللي عنده القرار في هذا الشيء هو حاميه.